الو الو الو. ايه ما صباحو. صباحو يا بطل. كيفك يا عمري؟ ماشي، انت؟ منيحة منيحة، مشتقت لك كثير. وانا كمان. شو اخبارك؟ رواق. كله تمام؟ عندك؟ بدي تكسر الدنيا ان شاء الله. بدي تكسر الدنيا. انا امي على كل شيء صاير انا هيدا، بس انت بتعرفي انه انا زلمة بس كون مرتاح كثير بعطي كثير، وبس كون تعبان شوي بتعرفي انت هالشيء انه بيأثر علي. بعرف امي، بتعرفي كل شيء عم بيصير، ما بدي مين خبرك ولا انك تزعلي ان تحسيني اني او حدا انه زعلانة، انه كيف انا شوي هيك عم تشوفيني زعلان. اللي عملته كثير صوره حلوة عن جد، وان شاء الله بتطلع وبتضلك انت هيك طويل البال، وبشوف حالي فيك اكثر ان شاء الله. كفي بس ما ضلهم، ما اوقف. لا ما رح تكفي، لانه كثير نحن كل العالم بالي عليك، وبكره بتشوف قديش في اشياء ما رح اقدر خبرك على التليفون، وقديش اشياء عم بيتصلوا فينا. بدي تنتبهي على حالك وتسلمي لي على بيي كثير وعلى الشباب كلهم. والبابا كثير مشتاق لك. وبدي اياكم، بدي اياكم ما كيف كان هديك الجمعة المسرح يعني واكثر اكثر بدي واكثر كمان عم بيوصل لي اشياء. ميرسي كثير control، merci كثير.